بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، واللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. النهاردة هنعمل الفراخ البانيه. الفراخ البانيه أكيد كلنا بنعرف نعملها، بس أنا هعملها النهاردة بشوية كده تريكات كده بسيطة هتخلي البانيه عندي يبقى لونه ذهبي ويبقى مستوي كده وحلو وما يبقاش شارب زيت. هنعمل ايه؟ هنقطع البانيه شرايح زي ما احنا شايفين كده، ما تبقاش الشريحة لا تخينة ولا رفيعة علشان تستوي معانا اهي زي ما احنا شايفين. هجيب بقى التوابل بتاعتي عبارة عن ايه. اول حاجة انا بحب احط مستردة كده مع تتبيلة البانيه. انا عندي هنا فلفل اسود وسماق وقرفة وكاري، او ممكن اجيب توابل الفراخ من السوبر ماركت على طول، بتبقى سهله، بس انا ايه يعني بحب ازود بيبقى لها طعم تاني. وهكسر الاول ايه، هقلبهم كويس قوي علشان تكون التتبيله شاربه معايا من التوابل دي. الفراخ بقى ما تشرب من التوابل دي هيبقى طعمها حلو جدا. وبعدين بعصر ليمون، الليمون حلو قوي مع الفراخ عشان لو في اي ريحه زفاره بيديله مزازه حلوه كده. انا قلبت الفراخ معايا في التتبيله، وبكون متبلاها قبل كده بميه بصل، والسماق كمان بيبقى اختياري بس هو بيدي طعم حلو للفراخ. بحط يعني حاجه بسيطه منه. بعد كده بكسر البيضه واضربها كويس قوي مع البانيه زي ما احنا شايفين كده. الموضوع سهل جدا ما فيهوش اي حاجه. وهركن بقى الفراخ كده على جنب شويه، وهنيجي هنا للتتبيله بقى الكفر اللي انا هحطه على الفراخ اللي هو البانيه. اول حاجه انا مش بحط دقيق بس ولا بقسماط بس، انا بحط دقيق وبقسماط، يعني مثلا فنجان دقيق معاه نص فنجان بقسماط، لان البقسماط الكتير بيخلي الفراخ تتحروق وتشرب زيت، لكن الدقيق بيمنعها شويه انها تتحروق وبيخلي لونها ذهبي. وبعدين بحط معاها سبايسي، توابل سبايسي لو انا حابه اعمل فراخ سبايسي. لو حابه ان انا اعملها فراخ عاديه يبقى ما فيش داعي ان انا احط التوابل السبايسي. وبحط معاهم نص معلقه نشا. معلقه النشا برضك بتمنع ان الفراخ تشرب زيت، وبتبقى طريه من جوه ومقرمشه من بره. هنعمل ايه بقى؟ ادي كده احنا حطينا دقيق على بقسماط على معلقه نشا، هيبقى الخليط بتاعي كده. همسك الفراخ اروح عاملاها كده واحاول ان انا اغرقها. انا ما بعرفش اشتغل بجلافز بصراحه، يعني انا ايدي برضك الحمد لله نظيفه مفيش اي حاجه، بس اروح مغرقاها كده زي ما احنا شايفين. اروح ماسكه تاني القطعه التانيه واروح. اهم حاجه التك جامد، مش مجرد ان انا احطها في البقسماط كده وخلاص واروح نقلها في الزيت، لا، لازم اتك جامد على الفراخ بحيث ان يبقى الكفر ده موجود فيها. هنعمل واحده كمان. واسيبها شويه، مش هجري على طول اروح احطها في الزيت، لا، اسيبها شويه قد 10 دقايق كده او ربع ساعه. عايزه برضك احطها في التلاجة شويه مفيش مشكله. دلوقتي برضك عشان من ضمن نجاح الفراخ المقليه لازم اشرطها بالسكينه كده بسيط، بحيث ان انا كده اطمن انها استوت من جوه. يبقى بشرطها بسيط قوي، هي ما بتبانش لما بحطها في القليه، بس ده بيخلي ان في ناس يقولوا ايه الفراخ بتبقى نيه من جوه، لا، بالطريقه دي لما هشرطها مش هتبقى نيه.
هحمرها وارجع لكم تاني اوريها لكم بعد التحمير، ان شاء الله تطلع حلوه وتعجبكم. زي ما احنا شايفين بقى حمرت البانيه، وبصوا لونه ذهبي ازاي ومقرمش اهو، مقرمش ومن جوه مستوي وجميل وسهل جدا لو جربتوها. ومعاها بقى لو حد حابب يحط كاتشب يحط مستردة، بجد يعني سهله وما خدتش مني وقت. ودي من المواصفات اللي هي لو البنات زي ما انا قلت لكم لسه بتتعلم انها تعمل اكل، فدي من الحاجات اللي هي سهله جدا، بس نمشي على الخطوات اللي انا قلت لكم عليها عشان يطلع بالطعم ده وبالشكل ده. شايفين الكفر كتير ازاي؟ يلا هو بألف هنا، جربوا وقولوا لي رأيكم ايه في الطريقة. انا قدمت بقى معاها مكرونة اسباجيتي، عايزين تقدموا معاها بطاطس محمرة بس تعملوها سندوتشات، اي نوع تاني مكرونة اللي يعجبكم. وبألف هنا، ويا رب تكون وصفاتي سهلة عليكم.